بسمة الصباح في وجهي ذا الوجود، يا بلسم الجراح يا منفذ الوعود، رباه في الأطراح أقدم السجود، في غمرة الأفراح أبقى على العهود. من مثلك جميل يستأثر القلوب، من مثلك خليل في الكرب والخطوب، يا كل جند الرب من مثل ذا المسيح، من مثله في الحب، من مثله يريد. أعلن أن حلم الله لحياتي سيتحقق لا محالة، لن يوقفني لتحقيقه أي إنسان أو أي مواقف يائسة أو محن. الله لديه حلول لكل المشاكل، يعطيني قوة لمواجهة الأوقات العصيبة، الأشخاص المناسبون سيظهرون في حياتي وكل الهضاب ستصبح سهلاً. هذا هو إعلاني اليوم، أؤمن يا رب بكلمتك.